الله يعافيك. عطاوي هذا مجسم. العطاوي. احنا الله لا ما يفرق شيء. نعم. عارف هذه؟ شكرا لك. يعني ناس قال معك. نعم. يعني ناس قال معك. نعم. وليفتخرنا فالزمن يفرض وجوب الاستماع، تاريخنا من يجهله وامجادنا ما هي يبزر. العجوة اللي نادى على الطيب والخليج ما تقالهم بين العرب على النقا والخلد، والكلام اللي على الوقع قراره كان راحت للفعول وللمزايا، ربع يعتبر على عشا الاماره محتمين الدار من قبل السرايا. ما نقال الحرجة جدتها اختصاره، اعلنت اشقابها اصدر الرواية، اسمنا اللي الفخر رمز. جعل السحاب اللي معه برق ورعود يمطر على دار ولي في سكنها، يسقي وطن منتوب تلعنق يسعود، مالي وطن بالعار ذل وطنها، قلبي غدا واستيسره لين العود، ما حد يفك القلب يسعود منها، ساطي وفي كفه قديحه وبارود، وادخل يده بين الضلوع ودفنها. بيني وبينه وصل واسرار وعهود مصيون ما تدري الناس عنها، في كل عام يزود حبه بعد زود، اقفى بروحي والتوى في رسنها، اموت بين الخد وعيونها السود، وحواجب الربي ملحه قرنها، وشعر مدهن المسك والورد مكتود، جديل تنتظمني واحتضنها، ليل جمعني بعسليت ويعود يبعد عن النفس الحزينه حزنها. من أحداث الليال ملكعين، والأول أجواد نجامل ونعذر شرهين، لكن نقتنع في كلمتين ونصدق أن القدر يبقى بالصدر. القدر والله وقف رجل وشوف عين، وفعلا يحط الليلة الظلمة ظهر. الله يعين، اي هدري أن الله يعين، والله لا يتكلنا على زيد وعمر، حنا على رب البشر متوكلين، والسعي فرض الله على كل البشر، ونورد الشرهات صوب الغانمين اللي سمعنا عن علومها ونخبر خطوة بالجنس جربوها الطيبين، لا مرة ولا مرتين ولا عشر، واللي يتبين موقف قاسي يبين وياخذ شهادة حسن تدبير وشكر. نجي على الهقوات صوب الشامخين اللي يعرفون الشموخ من الكبر من الحياة والمرجلة، متجملين وانفوسهم وبيوتهم ما هي قفر. ينبيك عن وصف السنافي شارتين عقب نباه اللي مثل قطف الزهر، لو راحته تندى يبي يندى الجبين، عن قولة عن واجب العاني قصر، آخذ على نفسي قبل وصله يمين، قدره يزود ولا ينقص لي قدر. وسلامة.